مولاي عاشور العاشر قوة المملكة سلطانها، وهو اللي يقرر مصيرها ويحقق رغبة سكانها، وهذا هو الدور نتاعك يا مولاي. الكرسي عمره ما كان تشريف، ومهما كانوا الناس دايرين بيك رايح تلقى روحك وحيد. يا سكان المملكة، مولاي السلطان عاشور العاشر راه يعلمكم باللي رانا حكمنا اللي تيرات ليشا. انا اللي حيبو يموت معدوم قدام كاع الناس. على بالك علي من راك تهضر؟ راك تهضر على ولدي. على بالي بلي جواد راهو كي وليدك، بصح ماذا بيا واحد ما يدخل روحو في حياتنا. النظام هذا لازم يتطبق اذا رانا حابين المملكة تاعنا تتقدم. شداد، مصير المملكة بين يديك. أنت اللي تقرر يا مولاي، يا تتحكم في الحكم يا يتحكم فيك. رحت عليك. أوه officiel. يا سكان المملكة، خبر مفرح، الغايب يعلم الحاضر. تابعوا الموسم الثالث نتاع عاشور العاشر مع جيزي.